اللي كيقول لكم هذا السيد هذا اللي كاين في مراكش اللي كيبيع الحوت، راه ما كذب عليكم، راه قال لكم الحقيقة المرة اللي كيعيشها البحر. بعدا اول حاجة، حيت البحر هو الضحيه، غير باش تعرفوا بانه ديك 3 دراهم اللي كيقول لكم هي باش كيتخلص بها البحر في اكادير، 3 دراهم و20 فرنك، 64 ريال الكيلو باش كيخلصوا البحر السردين في اكادير، من اكادير ليفني طنطان العيون كيتخلص السردين ب 64 ريال الكيلو، ومن بوجدور للداخله كيتخلص ب2 دراهم و50 فرنك الكيلو. هادشي راه ماشي يلاه كاين، هادشي راه هادي راه اش نقول لكم، راه 10 سنين هادي ولا 20 عام وهما كيخلصوا لينا السردين غير ب2 دراهم و50 فرانك. راه هادشي باش كان السردين راه كان غير ب2 دراهم، شوية ولا 2 دراهم و20 فرانك، شوية ولا ب50 ريال، شوية 54 ريال. وقت ما كيزيدوا هما، وقت ما وقفوا البحر على الزيادة ديال الحوت كيزيدوا لهم 4 ريال، كيضحكوا عليهم الضحك على الدقون، حكا ما تحكا غنزيد لهم 4 ريال وكيسكتوهم. واش نتوما الزيادة ديال السردين كتزيد فيها 4 ريال؟ دابا اليوم ديك المسكه ديال بوبالون اللي كانت دايرة 10 ريال ولات كدير درهم، كلشي تزاد. هذيك المسكه ديال بوبالون كل يعرفوها راه كانت غير 10 ريال، دابا راه ولات كدير درهم. حنا البحر الا غيزيدوا ليه بالزيادة ديال السردين، الا وقف ودار الاضراب ودار كيزيدوا ليه 4 ريال. على هذا ماشي الضحك على الدقون، باش تعرفوا يا المغاربة كاملين. هادشي راه كنقولوه حنا في الاوديوات وكنقولوه في الفيديوهات اللي كنكتبوا لكم، ديما كنقولوا راه البحر كيتخلص السردين ب3 دراهم، وعند الله تلتقي الخصوم. هذه هي الهضرة اللي كنقولوا. هادشي راه كنقولوه حتى في الاوديوات ديال الجروبات ديال الواتساب ديال البحر، ولكن حتى واحد ما كيسمع لينا. حتى بان هاد السيد هذا اللي في مراكش اللي عراكم بالاخر، لانه هو دار شي حوايج زوينين ولكن شي حوايج فيهم شوية المبالغات، باش نهضروا بالحقيقة المرة. اما السردين يا المغاربة غير باش تعرفوا، اقسم بالله العلي العظيم ما كيفوتوا فيه 64 ريال الكيلو، لربما حتى ديك 64 ريال ما كيبقاش فيها. ما راكم عارفين كاينه القضية، الناس اللي كدير السكشافه هادي في العلا وما كيبقاش بداك الثمن. باش تعرفوا بلا ما نبقاو نضحكوا بعضياتنا، هادشي راه كاين شحال هادي، راه ديما السردين كيخلصوه على البحر ب3 دراهم الكيلو شحال هادي، ودوك الايامات كانوا البحر واقفين والمراكب واقفين، زادوا ليهم 4 ريال. الضحك على الدقون. خصكم تشوفوا واحد المرة وقفوا البحارة على تثمين المنتوج الزيادة ديال 6 كيلو زادوا لهم ريال. على هذا ماشي الضحك على الدقون. باش تعرفوا يا المغاربة كاملين، انا معكم بحار، انا بحري، خدمت في الباركوات السردين ما خليت فين خدمت، هذا هو الواقع. انا بحري ديال الباركوات السردين، وكيخلصوا لينا السردين ب 64 ريال من اكادير حتى للعيون، ومن العيون حتى للدخله 50 ريال. نقولها لكم بالمعقول. الكوانو كيخلصوه ب 44 ريال الكيلو، 44 ريال الكيلو باش كيتخلص الكوانو. كاين اللي كيخلصوا ب 36 ريال كل واحد باش كيخلصوا. راه كاين بزاف ديال القوالب وكاين راه كلشي غادي يتعرى ان شاء الله، الله غادي يفضح كلشي ان شاء الله باذن الله. اما هادشي راه كنقولوه ديما، كنقولوا لكم المغاربة راه حنا كنجيبوا السردين غير ب3 دراهم باش كيخلصوا لينا هاد الناس هادو 3 دراهم و3 دراهم، ومازال ديك 3 دراهم كيتحيدوا فيها على اقتطاعات الضمان الاجتماعي، الروينه كتحيد في ديك 3 دراهم. باش تعرفوا يا المغاربة، حنا اللي كنخرجوا للبحر وكنضربوا تما، واش نرجعوا ولا ما نرجعوا. اليوم مركب بن جلون اللي مشى في ميناء الدخلة 20 يوم هادي ولا 21 يوم ليس له اثر، ما بانش. 18 بحار كاين شي واحد ذكرهم من هاد البيعة والشريه ديال الحوت ولا هادو اللي كيديروا دابا نيط لي شهر ديال الحوت السردين 4 دراهم 5 دراهم، و 18 بحار يا عباد الله مشات في الدخلة في واحد المركب اللي سميتو بن جلول. فين هما دوك صحاب دوك الصحافة، دوك المرتزقة، دوك الصحافة ديال المرقه؟ علاش ما هضرتوا على هذا المركب هذا؟ داك النهار واحد المركب في المحمدية، واحد الباطو حرت تما، كلشي حضر، كلشي حضر ليكوبتيرات الروينه نايضه، والصحافة والروينه والترونات القضية في التيك توك، في المواقع التواصل الاجتماعي، في الفيسبوك، كلشي كيهضر على ذاك الباطو ديال المحمدية. وفينكم يا الصحافة ديال المرقه؟ علاش ما هضرتوا اليوم على هذاك المركب اللي مشى في مدينة الدخلة؟ 18 بحار يا عباد الله، وكلهم مخليين العائلات ديالهم. وهاد الناس هادو دابا اليوم كيستغتوا كيقولوا ما كاين لا مصدر، ما كاين والو، ما كاين حتى شي حاجة. 18 بحار اليوم راه ليس لها اثر. علاش ما تهضروا على هاد البحار هادو؟ علاش ما تهضروا عليهم يا البيعة والشريه؟ ياك هادوك البحار هما اللي كيخرجوا للبحر كيجيبوا لكم الحوت، واش يرجع ولا ما يرجع؟ وما كتهضروش عليهم ولا كتذكروهم. راه الا خطاكم هاد البحار هذا، راه البحر هو اللي كيخرج للبحر وكيجيب لكم هاد الحوت وكيجيب لكم هاد السردين وكيتقاتل واش يرجع ولا ما يرجع. ولكن البحر راه ضايع في المغرب، نقولها لكم انا من الاخر، البحر ضايع، والمخير في البحر والله ما عنده الى 0 درهم، لا حياة لمن تنادي. من الاخر نقولها لكم يا المغاربة. اما هذا السردين راه شحال هادي، الله انتم جبتوا الخبر واش كيخلصوا السردين البحر 3 دراهم، راه سنين هادي هما كيخلصوا لينا السردين غير ب2 دراهم و50 فرانك، 2 دراهم و20 فرانك، شوية 50 ريال، شوية 60 ريال، شوية 64 ريال. فاش وقفوها على هذا ماشي الضحك على الدقون. بيضة دايرة 2 دراهم يا عباد الله، مطيشه دايرة 180 ريال، السردين يا عباد الله تتخلصوا على البحر 3 دراهم، هادشي كامل غنعريوه. والتحيه نضالية.